بجوار صخرة صماء، ولكنها تسمع أنين ذات شعر ذهبي وهي تقول لابنها: أغمض عينيك يا بني، لا ينبغي أن تشاهد هذه المناظر الوحشية. فأجاب ابنها: لست خائفا، هناك صوت بداخلي يقول بأن والدي سينتصر. شهقت الأم لحظة سماع هذا الكلام منه، ووضعت يدها المرتجفة على عينيه لتسدها كي لا يرى منظر القتال الذي يدور بقربهم بذلك السهل الذي كان قريبا من النهر. ولحدة القتال لم يكن خرير النهر ليسمع، فلا صوت يعلو فوق صوت السيوف. في ذلك السهل كان قرابة 10 قتلى من الجنود قد قتلوا على يد ذلك الرجل الذي كان أشبه بوحش لمنظره الخشن. وما يميز جثث أولئك القتلى أن رؤوسهم مفصولة عن أجسادهم، باستثناء أحدهم الذي لاذ خلف صخرة، وكان أحد رؤوس رفقائه بالقرب من رأسه المختفي بين الأعشاب، مما يظهر بأنه مقتول، والرأس الذي بجانبه هو رأسه. كما أنه مما يخفي جسده جثث الغزلان التي اصطادوها. فهذا المكان هو محمية للصيد مخصصة للعائلة الملكية في مملكة أستاريا. وقد جاء الأمير فاريوس برفقة عائلته وحرسه في رحلة صيد واستجمام. كان ذلك الجندي ليهرب، ولكن هيبة وسطوة ذلك الوحش جعلت من جسده مشلولا يعجز عن الحراك، وكل ما تبقى من رفاقه 4، وبرفقتهم الأمير فاريوس وزوجته الأميرة سيلينيا المختبئة مع طفلها خلف الصخرة. صاح بهم الأمير: اهجموا عليه دفعة واحدة لا فرادى. فهجموا وحاصروه، ولكن هيهات لأغصان 4 أن تقطع فأسا، فحصد رؤوسهم كمنجل يحصد القمح، ولم يتبقى إلا الأمير. فاقترب منه ذلك الرجل بثقة، وهنا ارتخت يد الأم من الخوف على زوجها، وأصبحت عينا الطفل الذي يبلغ من العمر قرابة 10 سنوات مفتوحة لتبصر ما الذي سيجري. وكان الطفل ذو شعر غريب، نصفه ذهبي والنصف الآخر فضي، وعلى خده وشم شمس، ويرتدي قلادة على هيئة شمس. قال الأمير للرجل: خذ ما تشاء ومن تشاء ودعني. قال له الرجل: أنا لا آخذ العطايا والمنن، هل سوف تعطيني ما ليس لك؟ أنا أسترد ما هو لي وأسلب ما ليس لي زيادة. لدي بضعة أسئلة، قل لي أولا، وهو يشير للطفل: هل هو بدري أم لا؟ ثم دار حوار بينهما، بينما الأم تقول لطفلها: هل خاب صوت خاطبك بداخلك يوما؟ قال لها: لا. فاغرورقت عيناها واحتضنته. قالت له: اعلم يا بني أني أحبك. قال لها: لما الخوف يا أماه؟ قلت لك سينتصر والدي. وقاطعهم صوت صراخ الأمير وهو يهجم على الرجل بقوة، والرجل لا ينظر إليه بل ينظر للسيدة. ولوح الأمير بسيفه بقوة نحو الرجل، ودون أن يلتفت إليه الرجل، ولم يشح ناظره عن السيدة وطفلها، إلا أنه بيد واحدة أمسك يد الأمير من معصمه بالقرب من مقبض السيف، وشد قبضة يده بقوة حتى صاح الأمير بصوت سمعته حتى الطيور التي بالسماء تنتظر مائدتها. وسمعت الأم صوت تحطم عظام يد زوجها الذي وقع السيف من يده المحطمة، ثم
أمسكه من رأسه وبضربة واحدة قطع رأس الأمير. شهقت الزوجة وصاح الولد أبي، واقترب الرجل منهما وهو يحمل رأس زوجها ورماه بقربها. قالت له الرحمة. قال لها: لم يبقى منها شيء منذ 10 سنوات. فرفع سيفه فوضعت الأم طفلها كدرع ليحميها من ضربة سيفه، فضرب بسيفه بقوة فقطع يدها دون أن يخدش الطفل، وأمسك الطفل ورماه جانبا. فقالت له: لدي طلب أخير، وهي تعتصر من الألم من يدها المقطوعة. فقال لها: اطلبي. وحالما فتحت فمها لتنطق أول كلمة كان قد قطع رأسها، وقال: ما كان لهذا الفم أن ينطق أمامي بكلمة. واندفع الطفل تجاهه وقال: سأنتقم منك أيها الوغد. فأمسكه الرجل من ساقيه ونسفه على كتفه، وحمل رأس الأم وزوجها ووضعهم في كيس واتجه باتجاه النهر. وكان ذلك الجندي الذي ادعى الموت يراقب برعب، ورأى ذلك الرجل خاض في النهر ووضع الطفل في الكيس مع رأس أمه وزوجها، وأمسك الكيس بيد وسبح بيد واحدة نهرا تعجز القوارب العادية عن عبوره، فقد كان عريضا وغزيرا في آن واحد، متجها للضفة الثانية، وهي الضفة التي تعود لمملكة أخرى تدعى مملكة نوستيريا، حيث يفصل بين هاتين المملكتين هذا النهر الذي يدعى نهر القمر لونا فلومن، حتى وصل للضفة الثانية ومضى في مملكة نوستيريا. وهنا فر الجندي الذي كان مختبئا مهرولا نحو العاصمة ليخبرهم بمقتل الأمير وزوجته وسرقة الطفل نحو مملكة نوستيريا، واللتان بينهما عداوة سابقة. وهنا دعونا نوضح معالم هذه القارة التي في أقصى غربها توجد مملكة تدعى مملكة فيلثوريا،
وتأتي شرقها مملكة تدعى رثكا، وتفصل بينهما صحراء ملعونة لا تتبع لأي من المملكتين، تدعى الصحراء الملعونة مارو شابثا. وإلى الشرق من مملكة رثكا توجد مملكة أستاريا التي دارت بها الأحداث قبل قليل، والتي قتل فيها الأمير، ويفصل بينهما جبال تدعى الجبال الملعونة دولغاثار. وأما مملكتا أستاريا ونستيريا فيفصل بينهما نهر القمر لونافلومن، لتكون مملكة نستيريا أقصى شرق القارة، وهي التي مضى إليها ذلك الرجل قاطع الرؤوس والذي يدعى لونر فال بوتنس، والذي كان ذو شعر فضي فيه بعض الشيب، ويرتدي قلادة على شكل قمر، وكانت عضلاته بارزة وكأنها صخور صلبة تفتقت وسط أرض قاسية لا هشاشة فيها. وفي أقصى شرق مملكة نستيريا من جهة البحر توجد الغابة الملعونة، وهي غابة سيلفا مايديكتا، وبعدها يأتي البحر. والمملكة الأخيرة وهي عبارة عن جزيرة كبيرة يفصل بينها وبين القارة مضيق بحري واسع، وتدعى مملكة دسبوتيرا. في مملكة دسبوتيرا تقترب المملكة من يوم مميز يدعى يوم الصيد، وتلك المملكة تقسم إلى 5 مناطق تدعى كل منطقة دوقية. وفي طريق قريب من شاطئ البحر الذي يفصل المملكة عن مملكة نستيريا تتجه عربة تنقل مساجين داخل صندوق كبير مدعم بالقضبان الحديدية، وبداخله عدة أشخاص مقيدين ومكدسين كأنهم بهائم في حظيرة، من كافة المراحل العمرية، صغار وشباب وكبار سن، رجال ونساء. وكان هناك صبي وفتاة عمرهم يقارب 16 عاما، ويبدو أنهما شقيقان. وكان بجوارهما رجل يقول: هل سيرسلوننا للغابة الملعونة؟ فقال له رجل مسن بقربه: لا، بل نحن طرائد الصيد، سيتنافس على صيدنا من سيترشح لنيل منصب النبيل. وضحك ساخرا وقال: رؤوسنا هي من ستحدد من سينال هذا المنصب. نظرت له الفتاة وهي خائفة وقالت: يا عم، هل هذا يعني أننا سنساعدهم على الصيد؟ قال لها الرجل المجاور لها: بل نحن الطرائد وهم الصيادون. فهذه مسابقة سنوية تجرى في جزيرة الصيد، يتقدم لها كل من بلغ 18 من عمره من أبناء اللوردات، ومن يحصد رؤوسا أكثر ينال منصب النبيل، ومن يفشلون عليهم الانتظار للعام القادم. نظرت الفتاة لشقيقها وقالت: أنا خائفة يا فاليوس. قال لها شقيقها: لا تخافي يا إلينيا، أنا معك، سنصطادهم قبل أن يصطادوننا. فنظر له الرجل العجوز وقال: كيف سنصطادهم ونحن مقيدون؟ ستبقى أيدينا مقيدة ويفكون القيد عن أرجلنا كي نكون أحرارا بالركض، كي يستمتعون باصطيادنا ونحن نهرب. نظر لها رجل يجلس قبالتهم وقال: قبل أن يصطادوك أيتها الجميلة سأصطادك أنا وأستمتع بهذه الحياة قبل أن أموت. فخافت إلينيا وضمت رأسها إلى صدر شقيقها فاليوس، فقال لها: لن يقترب منك أحد إلا على جثتي،
وكان على يمينه رجل حنطي البشرة مائل للسمرة، ويملأ عينيه مزيج من الحقد والحزن والغضب، ويبدو مفتول العضلات. حين سمع ما قاله فاليوس ترددت بأذنه عبارة: لن يقترب منك أحد إلا على جثتي، وأغمض عينيها التي احمرتا غضبا، وبدأ يتذكر قبل أيام في قرية في دوقية الشمال فالدراث، والتي يحكمها الدوق إغنس دومينوس، والذي يتبع له عدة لوردات. كانت تلك المزرعة في مناطق نفوذ اللورد مالفاس. كان جنود اللورد مالفاس أتوا إلى تلك القرية ومروا عليها منزلا منزلا، وعندما وصلوا لمنزل ذلك الرجل والذي يدعى فالاريك، والذي لم يكن موجودا، حيث كان هو أحد جنود الدوقية في المناطق التابعة للورد مالفاس، كانت هناك فقط زوجته أستريد وابنته فريدا وولده فالي، حيث كان عمر الولد 16 عاما والفتاة قرابة 10 سنوات. فقال قائد الجند: هذه الفتاة مناسبة، أحضروها، لقد اخترناك لتكوني أضحية تقدم للإله. فخافت الأم أستريد وحاولت أن تمنعهم، فصفعها القائد وألقاها أرضا. وهنا كان فالاريك يشاهد المشهد عن بعد، وكان قد اقترب وهو يركض ويسمع الكلام. فوقف ابنه والمدعو فالي أمام شقيقته وقال لهم: لن يقترب منها أحد إلا على جثتي. وما إن أنهى جملته إلا وكان رأسه قد سقط بضربة سيف من قائد الجند والذي يدعى جالدور، وداس على جثة الصبي واقترب من فريدا وقال: ها أنا اقتربت منها على جثتك. وهنا وصل الأب فالاريك وهجم على القائد بسيفه، إلا أن جنود القائد حاصروه وقتل منهم 3 جنود، إلا أن انتباهه كان مشتتا نحو رأس ولده، فتلقى طعنة بظهره وتكاثروا عليه وأوسعوه ضربا. وقال لهم جالدور: لا تقتلوه، قيدوه وهاتوا زوجته وخذوا الفتاة للمعبد لترسل للكاهن الأعظم. وعندما وصلوا لقصر اللورد مالفاس كان يجلس هو وزوجته الأولى الكونتيسا مورفينا ومستشاره وقائد جنده هارال لادور، وألقي أمامه فالاريك المضرج بالدماء وزوجته المقيدة. وهنا تقدم جالدور وقال له: سيدي، لقد أرسلنا الفتيات المختارات كأضحية للمعبد ليرسلن للكاهن الأعظم، ولكن هذا الرجل هو وزوجته عارضا الأمر، وقتل هذا الرجل 3 من فرساني. نظر اللورد مالفاس لفالاريك وقال: هل تعلم أن معارضتك لي هي خيانة؟ همس المستشار هارلادور بأذن اللورد قائلا: إنه من خيرة فرساننا يا سيدي، أنا أعرفه جيدا. وكانت زوجته الكونتيسا مورفينا تسمع هذا الكلام، فقال اللورد مالفاس: هذا لا يبرر خيانته، بل يزيد وطأتها، فخيانة فارس أعظم من خيانة المزارع. القوه في السجن ريثما يكتمل العدد ويحين موعد إرسالهم للغابة الملعونة. وأما زوجته فبيعوها بسوق النخاسة واجلبوا ثمنها وضعوه في خزانتي. وأخذوها. وقام اللورد ونظر للكونتيسا مورفينا وقال: أين ابنك النبيل نيفاريون؟ قالت له: منشغل بتدريب الفرسان. قال لها: ألن يأتي ليودع شقيقه جنبراس ليشجعه في رحلة الصيد؟
يجب أن يشجعه كي ينجح في الصيد ويحمل رتبة نبيل. قالت له: تدريب الفرسان أهم. أظن أن زوجتك الثانية نيكاليا مفيدة أكثر لابنها. قال لها: لا تفرقي بين الأخوة، وانصرف. ثم نادت الكونتيسا حرسها وقالت: أرسل من يتبع هذه المرأة، وهي تشير إلى استرد. وقالت: حين يصلون إلى سوق النخاسة قل له أن يشتريها مهما بلغ الثمن، ولا تجعل أحدا يعلم أننا من اشتريناها. ثم اشتر لها لباسا لائقا، وغير من ملامحها، واصبغ شعرها، واجلبها لقصري، وأرسل شخصا آخر يضمد جراح هذا الرجل وتقصد فالاريك. واعلم من قائد السجن، سجن الخونة، من سيكون القائد، واجلب لي معلومات عن هذا السجين الذي اسمه فالاريك. قال لها: أمرك مولاتي، وانصرف. وفي مساء اليوم التالي ذهبت الكونتيسا مورفينا إلى السجن المخصص للخونة، وفي غرفة خاصة جاء قائد السجن وقالت له: سآخذ منك سجين وأستبدله بسجين من سجن الطرائد البشرية، سجين آخر. فقال: ولكن هذا خطير يا مولاتي، سيقطع رأسي لو اكتشف أحد الأمر. قالت له: ومن سيكتشف؟ لا أحد يعرف هويتهما، ثم إنها مسألة أيام وسيموت كل من السجينين بطريقته، ويموت الموضوع معهما. وألقت أمامه كيسا من الذهب سال لعابه له، وقال لها: أمرك مولاتي. فقالت له: اجلب لي السجين الذي أتوك به البارحة. قال لها: أمرك. فأتوا بفالاريك المقيد. قالت له: اتركنا أنا والسجين. فبقيت هي وفالاريك، وقالت له: لو أعطيتك بصيص أمل للانتقام قبل أن تموت، هل تفعل ما أريد؟ قال لها: وما هذا البصيص؟ قالت له: سأستبدلك بسجين من سجن الطرائد البشرية. قال لها: وكيف سأنتقم؟ قالت له: بعد بضعة أيام سيكون يوم اختبار صيد الطرائد البشرية لنيل لقب النبيل، وسيكون الأمير جينبراس ابن اللورد مالفاس هو أحد المشاركين، ولن يكون معهم حرس، فقط أبناء اللوردات يدخلون الجزيرة للصيد، وستقوم بقتله. قال لها: أليس ابنك؟ قالت له: لا، بل ابن ضرة نيكاليا، وهكذا ستحرق قلب والده الذي ظلمك وأحرق قلبك. قال لها: وكيف سأقتله وأنا مقيد؟ قالت له: سيأتي شخص ويضع مفتاح الأصفاد بين يديك حين يضعونك في العربة، وستحرر نفسك عندما يطلقونك في الغابة، وأنا أعلم أنك فارس لا يشق له غبار، وبعد أن تقتله قد تستطيع أن تعبر البحر وتهرب للغابة الملعونة، ولكن إياك والعودة، لأنهم لو اكتشفوا أنك من قمت بهذا سيقتلون زوجتك. قال لها: هل ما زالت حية؟ قالت له: نعم، إن وعدتني بفعل ما طلبت منك ستكون زوجتك حرة، وسأرسلها حيث ما تريد. ثم نهضت نحو الباب ونادت أحدا، فإذ بزوجته أسترد هي ذلك الشخص، وهي لابسة لباسا أنيقا ولا يبدو أنها تعرضت لأي أذى، فعانقته. قالت له الكونتيسا: هذه بادرة حسن نية وصدق مني، أنا اشتريتها وغيرت ملامحها كي لا يعرفها أحد، وستكون مقربة مني، وإن شاءت ستبقى بقصري معززة دون أن يعلم أحد من هي، وإن شاءت أعطيتها صك حريتها ومالا وأرسلتها إلى حيث تشاء.
قال لها: وابنة فريدة. قالت له: لا علم لي عنها، ومن المستحيل أن أصل لها. فحسب ما فهمت أخذها الكهنة وستذهب للمعبد للكاهن الأعظم، وستكون أضحية لا أحد يستطيع التدخل، حتى الدوق نفسه ولا حتى الملك. هي في عداد الموتى، والآن لديك فرصة لتنقذ زوجتك، وربما تنجو أنت أيضا إذا قتلت الجميع وهربت عبر البحر. قال لها: الموت أهون من الهروب إلى الغابة الملعونة كما تعرفين، ولكن أرجوك لا تخلفي بوعدك لي، واعتني بأسترد. قالت له: هو وعد. وهنا عاد فالاريك للواقع وهو في العربة بعد أن تذكر ما حدث معه، وكان من المفترض أن يرسل في عربة أخرى نحو البحر ليرسل للغابة الملعونة الموجودة في أقصى شرق مملكة نوستيريا والتي ذكرناها سابقا. بينما هو الآن متجه هو ومن معه لجزيرة الصيد، وهو ممسك مفتاح الأصفاد بقبضة يده بقوة، وقد تأثر بقول الشاب الذي بجانبه والذي اسمه فاليوس، وهو يعد شقيقته إلينيا بحمايتها، مما ذكر فالاريك بولده الذي حاول حماية شقيقته فريدا ودفع حياته ثمنا لذلك. فهمس فالاريك بأذن فاليوس وقال: عندما ندخل الجزيرة، إن أردت النجاة أنت وأختك اتبعاني لتنجوا. وسط استغراب فاليوس، ولكنه رأى في عيني فالاريك الجدية والصدق والحنان، ووثق به. وكيف لا يثق به وهو لا يملك أملا بالنجاة؟ نعود لذلك الرجل المدعو لونار فالبوتنس، وقد وصل للضفة الأخرى من النهر وأصبح في مملكة نوستيريا، وقد أمسك الصبي من قدميه ملق به على كتفه، وحاملا باليد الأخرى الكيس الذي فيه رأسي الأمير وزوجته، والولد مستمر بضرب لونر على ظهره ويقول: أنزلني أيها الوغد وقاتلني كالرجال وسوف أقتلك. فتوقف لونر وألقى الكيس على الأرض وقال للصبي: لا تقل كلاما أكبر منك أيها الطفل، وصفعه على وجهه بكامل يده، فغاب الصبي عن الوعي. ثم حمل لونر الكيس ومضى في طريقه. وفي مملكة أوستاريا في العاصمة فيلموريا، وصل صقر يحمل رسالة فيها نبأ مقتل الأمير فاريوس وزوجته وما جرى بالتفصيل، حيث دخل الملك مالداريوس بعدما بلغه أن زوجته الملكة نورثاليا قد فقدت الوعي. وعندما علم السبب اشتعل غضبا، وطلب وزيره وهو المخطط العسكري لديه ألكساندرو، والذي حضر على عجالة، وقال له الملك: جهز الجيش، سأدك سفلة نوستيريا بحوافر حصاني. فقال له ألكساندرو: أمرك نافذ يا مولاي، ولكن هكذا معركة يجب التخطيط لها، ثم أننا ما زلنا نجهل من قتله، لربما قاطع طريق من مملكتنا وفر هاربا لنوستيريا. قال له: ليس بقاطع طريق، لقد قتل الأمير وجميع الحامية التي معه، لا بد أنه من قادتهم. قال له ألكساندرو: سأجري مراسلاتي مع جواسيسنا هناك ونجهز الجيش في آن واحد، ثم إننا علينا انتظار الأمراء، فكما تعلم هم في رحلة صيد برفقة معظم قادة جيوشنا. أرجوك تريث يا مولاي واهدأ. فجلس الملك مالداريوس وقال: لن أهدأ قبل أن أستولي على مملكتهم. أنت تعلم أن طموحي توحيد ضفتي النهر، والآن
أصبح لدي سبب آخر لاحتلالهم. قال ألكساندرو: عموما مولاي، سأرسل من يحضر جثة الأمير وزوجته، يجب أن نقيم لهم جنازة لائقة، فكما تعلم إنه أمير وهناك طقوس خاصة للدفن. فنهض الملك وذهب ليطمئن على الملكة. وفي مملكة نوستيريا في العاصمة إلدوريا كان اجتماع طارئ قد عقد في المجلس المقدس، وهو عبارة عن بناء ضخم يمر من خلاله فرع صغير قد جر من رافد لنهر القمر، وحول ذلك الفرع مدرج للجلوس ومنصة رئيسية، وكان على المنصة يجلس كبار المملكة. الأمير نارس ذو شعر ذهبي وعمره يناهز 20، ويبدو رقيق الملامح، وهو بمثابة الملك، ولكن لا يسمى ملك حتى يتزوج، هذه قوانين المملكة. وشقيقته الأميرة إيلورا أجمل نساء المملكة حسب ما يذكر أهل المملكة، وتبلغ من العمر 18 سنة، ذات شعر ذهبي أيضا. وبجوارها عمها الأمير مارينوس وابنه الأمير أومبرا، وهو قائد جيوش المملكة ويعتبر أقوى فرسانها. وبجوارهم كاهن النهر المقدس القديس أيلدور، بينما علية القوم يجلسون في المدرج. والنقاش محتد بعدما وصلهم نبأ مقتل أمير من أمراء مملكة أوستاريا على يد رجل مجهول من بلادهم. قال أحد مستشاري المجلس المقدس: هذا قد يجر علينا حربا، يجب أن نجد القاتل ونسلمه إياهم. قال آخر: نحن نعرف مطامعهم بمملكتنا، هل ستظن أن هذا سيجعلهم يقتنعون؟ إنهم يريدون أي عذر للحرب ضدنا. نظر إليه قائد الجيوش وهو ابن عم الأمير واسمه الأمير أومبرا، قال له: هل تظن أننا لقمة سائغة؟ لدينا جيش لا يضاهى. هل تظن أننا سنخشاهم؟ مولاي الملك، وهو يشير إلى الأمير نارس. ثم قال: عفوا، نسيت أنك ما زلت أميرا. لم لا تتزوج لتصبح ملكا يا ابن العم؟ أنا عن نفسي سوف أسبقك وأتزوج، وها أنا أمامكم وللمرة الثالثة أطلب الزواج من ابنة عمي الأميرة إيلورا، فما جوابك؟ قالت له: وهل ترى أن الموقف مناسب لطلبك؟ نحن نناقش أمر حرب قد تقع. قال لها: الحروب لا تنتهي، فما هو جوابك؟ قالت له: كجوابي في السابق، لا. قال لها: أنا ابن عمك وأنا أحق بك من غيري. ثم استل سيفه وجاء أمام الكاهن إلدور وقال له: ابنة عمي لم تترك لي خيارا آخر، أنا أطلبها منك طلبا مقدسا، أنا أتقدم للزواج منها بطريقة نزال الفرسان. وسط صدمة جميع الحاضرين، وكان بينهم شاب يافع يجلس بجوار أبيه، فسأل والده: ما زواج نزال الفرسان هذا؟ قال له: طريقة مقدسة موروثة، أي أحد يتقدم بهذه الطريقة يضع نفسه بنزال ضد أي شخص تختاره العروس لينازل بدلا عنها، ولا ينتهي هذا النزال إلا بقطع رأس أحد المتنازلين، وهذه خطورته. فإن انتصر الخاطب سيأخذ العروس وليس لها أن ترفض، وإن خسر وقتل حينها يعتبر طلبه مرفوضا ويكون قد خسر حياته. فقال الشاب لوالده:
وإن كان المنتصر هو الشاب الآخر هل سيتزوجها؟ قال له لا، ليس بالضرورة، ولكن يكونون قد دفعوا له أجرا غاليا ليغامر بحياته. ثم نظر الأب لابنه وقال: هل ستنازله بدلا من الأميرة؟ قال ولده: لا، هل تراني مجنونا لأنازل الأمير أومبرا؟ إنه فارس المملكة ولا أحد يجرؤ على منازلته. هنا نهضت الأميرة أيلورا غاضبة بعد أن طلبها الأمير أومبرا بهذه الطريقة، وغادرت ولحق بها شقيقها. قال الأمير أومبرا: أرى أن اجتماعاتنا المقدسة أصبحت لا تحترم، لا ينبغي لأحد أن يغادر بهذه الطريقة وإن كان أميرا. فالتفتت نحوه وقالت: أنا ذاهبة لأنتقي من يبارزك يوم النزال. قال لها ساخرا: ابحثي جيدا، ربما تجدين أحدا يسليني قليلا. قالت له: إن لم أجد أحدا سأنازلك بنفسي. نظر الأمير أومبرا نحو الكاهن أيلدور، فقال الكاهن: هذا من حقها، وفق قوانيننا يحق لها أن تبارز بنفسها. نظر لها الأمير أومبرا وقال: أتفضلين الموت على الزواج مني؟ قالت له: وبكل سرور أفضله، وانصرفت. نبقى في مملكة نوستيريا. في مكان نائٍ توجد قرية متهالكة وسط الصحراء، وتبدو بيوتها فقيرة، تدعى أركا. سموها أهل القرية بهذا الاسم نسبة لرجل يدعى أركايوس. جميع من في القرية يحبونه، فهو من يساعدهم، إذ أن المعيشة هناك صعبة، فلا مكان للزراعة ولا للرعي إلا القليل. وأركايوس هذا دائما ما يسافر ويأتي وهو يحمل الكثير من الطعام والأدوية، ويساعد أهل قريته، لذا يعتبرونه رمزا. جاء شاب يركض وهو يلهث ويقول لأهل القرية بصوت عال: احذروا، لقد عاد لونار الشرير. هيا خبئوا كل ما تملكون، خبئوا أطفالكم ونساءكم. وبالفعل الكل أغلق أبوابه، ودخل لونار فال بوتنس القرية وهو يحمل الطفل والكيس الذي به الرؤوس، والناس يتفرجون من خلف الأبواب ومن النوافذ برعب. وما زال الطفل معلقا على كتف لونار، والتفت الطفل فشاهد من بعيد طفلا يقف خلف باب وقد فتح قليلا، وجاءت والدته وأمسكته من يده وحملته واحتضنته. حينها تذكر الطفل أمه وكيف قتلت أمام عينيه، وبدأ يبكي ويصيح ويضرب بظهر لونر ويقول: دعني أيها الجبان. حين سمع لونر هذه الكلمة ألقى لونر الكيس أرضا، وحمل الصبي بيد واحدة وصفعه وألقاه أرضا، وقال: إياك أن تنعتني بهذه الصفة ثانية. وحين وقع الكيس أرضا تدحرج رأس أمه من الكيس ليراها الصبي. هنا عندما رأى الصبي رأس أمه ركض مسرعا وعانق رأس أمه المدرج بالدماء وهو يقول: أمي، سأنتقم لك وأقتله، وسط صدمة أهل القرية من هذا المنظر. بالرغم من أنهم يعرفون قسوة لونر، ولكن لم يتوقعوا أن يروا منظر طفل يعانق رأس أمه الذي قطعه لونر. ثم وضع لونر الرأس بالكيس وحمله وحمل الطفل ومضى نحو بيته، والناس تتفرج، وبكى كل من خلف الباب، ولكن هيهات أن يتدخل أحد. وقال أحدهم: أين أركايوس؟ أرسلوا من يبلغه بهذه الفعلة الشنعاء، لا أحد يوقفه إلا أركايوس. فقالت زوجته: أنا لم أفهم كيف لشخص نبيل مثل أركايوس أن يكون صديقا لهذا المسخ.
قال لها: ليس صديقه، ولكنه يسايره كي يكون له منفذ عليه حين يريد أن يتدخل ويرد المظلمة عن أحد. ننتقل إلى العاصمة إلدوريا عاصمة نوستيريا، حيث الأمير نارس يحاول تهدئة شقيقته الأميرة إيلورا، وهو يقول: سأنازله أنا. قالت له: ويلي عليك، وهل تستطيع منازلته؟ فدخل الحكيم آنسيوس، وهو رجل طاعن في السن، كان مستشار والدها، وقال: بني، إن هذا ما يبتغيه الأمير أومبرا ووالده، أن تنازله أنت فيقتلك ويتزوج أختك ويستولي على المملكة. قالت له إيلورا: سأضع جائزة ضخمة لمن يرضى أن ينازل الأمير أومبرا من الفرسان، ونختار الأقوى. قال لها الحكيم: مولاتي، منذ مقتل والدك قبل 10 سنوات، والأمير أومبرا وشقيقه ووالده عزلوا كافة القادة المقربين منكم واتهموهم بقتل الملك ونفوهم، وعينوا قادة من طرفهم. لا أحد من قادة الجيوش يجرؤ على الوقوف بوجه الأمير أومبرا. قالت له: أنازله أنا وأجعله يقتلني. قال لها: هناك شخص واحد يستطيع منازلته، ولكن. قالت له: ولكن ماذا؟ قال لها: حين ترينه ستعرفين ماذا. وإلى هنا تنتهي أحداث الفصل الأول، لنعلم في الفصل القادم ما الذي سيجري من أحداث.